الحوت، jamais شفت الحوت انايا مقلي قدامي، اقسم لكم بايات الله، والله الحوت مقلي. نعرف غير السردينه، السردينه ديرها العزوز وحده فوق وحده، لا شفتوها الطبقة هذيك، وتعمرها بالداخل بالثوم والهريسه والدبشه وهذاك القزبر ولا واش اسمه. فقط هذاك واش كليت انا ملي كنت في صغري في الجزائر. واش كليت؟ كليت غير السردينه. رحت للمغرب، ال restaurant نشفي عليها في تطوان، تطوان هذه في المغرب جاية حذا فنيدق، والمهم كاستياخ، ما نشفاش عليهم مليح البلايص. في تطوان هذه والله العلي العظيم غير كليت في restaurant. اليامات الاولى كانوا عندي شوية زعما، نهار رحت حارق عندي شويه، كان نشفى عليها ال franc français، كانت عندي 300 فرنسي، 300 نتاع فرنسا. خرجت عقابها لقيت الدنيا، لقيت البنان ولقيت الحوت. كليت بابا الحلو في 3 ايام. هاي الربعة دور هذيك اللي جبتها معايا، تحويشت، قالها المصري، تحويشت العمر هذيك. شفت الحوت طحت، حوت rouge. انا jamais شفت حوت rouge، انا شتا غير في كوميكات، انا شتا في ال comique وما شفتوش روجي، على خاطر في دارنا كان تلفزيون noir et blanc، يعني الحوت كان يبان لي كل سردينه، ال couleur تاعو كل يبان سردينه، لاننا عندنا تلفزه اسود والابيض، يبان الحوت كل يبان لي سردينه. انا اول مرة شفتو في المروك الروجي هذاك. علاش؟ على خاطر هما عندهم صح خير هذا تاع الصح، او ماهوش نقودوا الرب المروك. انا قلت لكم المخزن ينعبوا الريحة تاعهم، المخزن ولا الخرا هذا. حنا نهضروا واش كاين في المروك، انها الحقيقة التي تؤلم، التي تؤلم، لا بعرة ولا حمرة، تؤلمهم كثيرا. نعم انها تؤلمهم كثيرا. تبهديله يا زب، تبهديله. بغيتو تهضروا على رب البنان، ها الفضايح.